تاعنا اليوم راهو خفيف ظريف، رايحين نحضروا مع بعضنا التحلية اللي اتفق عليها الجزائريين كامل باللي يحبوها، وكامل نحضروها في المناسبات تاعنا وفي الأفراح وفي السهرات الرمضانية، راهي ديما حاضرة بامتياز. درنا العصري لكن نبقاو ديما أطاشي بكل ما هو تقليدي كيما المحلبي. إذا حبيتوا القوام نتاعو يجيك مكريمي بهذا القوام كيما راهي توري لكم الصور، ما عليكم غير تبعوا. أنا وصفة بنينة وراني في الكوزينة وجبت لكم هاد المحلبي البنين. قبل ما نبداو حبيتكم تصليو وتسلموا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام ونقولوا بسم الله. عندنا كيله نتاع المحلبي اللي هو الروز مرحي ومدقوق، نزيدوا معاه كيله نتاع السكر الحرش. هذه الوصفه الاصليه، هذا هو الكيل الاصلي. ومعاه 6 كيلات نتاع الحليب، كيلة سكر، كيلة نتاع الروز بودرة، وعندنا 6 كيلات نتاع الحليب. رايحة نوريهم لكم، ما حبيتش ندير بزاف الفيديو هكا باش تهزوا الكيل الصحيح. جربوها على ضمانتي، رايح يجيكم بزاف هايل وبزاف بنين. والكيلة السابعة رايحة تكون كيلة نتاع ما ورد، زيدوا له كيلة نتاع ما ورد. رايحين نحركوه بارد في بارد ونحطوه على نار تكون قليله، وماذا بيكم ما ديروش في الطاوه كيما درت انا، ديروا في مقله تكون ثقيله وتكون محلوله. على قد ما تكون الحاجه كبيره على قد ما يطيب ويتكتك مليح، على قد ما يجيكم ابني. خليوه يطيب كي يبدا يدير في الفقاعات هذوك على النار، نحيوه وما تخليوهش يعقد بزاف. شوفوا القوام تاعو راني نوريكم فيه وانا نحط فيه في الصحن، رايحه تشوفوه. راي القوام تاعو لازم يكون خفيف، ما يكونش جامد. يكون جامد من بعد غير تحطوه يبدا يبس شويه رايح يتشقق لكم، ما تخليوهش. راهو الطياب راهو فيه سر كبير، ما لازمش تخليوه يحكم روحه ولا يجمد فوق النار. خليوه شويه مايه مع نص ساعه 25 دقيقه رايح يجمد ويعطيكم نتيجه كريميه ومذاق ولا اروع. انا قدمته في هاد الصحون على الطريقة التقليدية كما راهي توري لكم الصور. زينته بهذا الشكل، درت مربع خطوط على شكل مربع، وزينته بورد الشوش في النص. هادو للصحون الكبيرة. رايحة نوريكم نفس الكمية زدت خدمتها مع هاد الكمية، هاد البول الصغيرة ولا هاد الكاس الصغير دار لي 3 صحونة نتاع هادو، وزدت عاودت بنفس الكيل زدت طيبت ودرت 6 نتاع لي بول هادوك الصغار. هكا باش تعرفوا الكيل يديكم بريسك ايطرا نتاع الحليب، كيلوها رايحين تلقاوها ايطرا. وشوفوا لي هذاك القوام نتاعو بزاف كريمي وبزاف هايل. شوفوا يقعد يومين 3 ايام، سورتو دركا في الحال راهو بارد، ما يتشقق لكم ما يتحل لكم من بعضه ما والو. ما تحطوش حتى في الثلاجه، حطيه فوق طابله في شامبر ولا في كاش بلاصه تكون درجه الحراره تاعها عاديه، ما تكونش سخونه بزاف. صدقوني النتيجه رايحه تكون من اروع ما يكون كما راهي توري لكم الصور. شوفوا زيمه، انا جيت نوريكم القوام راني كليت صحنا معكم. حبيت نقول لكل وحده وصلت معايا لهذه المرحله من الوصفه، ما عليك غير ديري لي جيم مليحه وبنينه كيما نتيا. انا وصفه بنينه، ماذا بك تشجعيني بتعليق مليح هكا باش نقدم الافضل. والكميه الاخرى راني حطيتها في هاد ليفيغين اللي كامل شريناهم ودرنا بهم حاله هذا رمضان بالتحليات. شوفوا القوام نتاعو يجي سايل، خليوه سايل يعني غير يبدا يبقبق يحكم روحه. يبداو يديروا هذوك الفقاعات، بقاو حركوا واحد 2 دقائق وطفيوا عليه. كي يبدا يدير هذيك الفقاعات طفيوا عليه مباشره، هكا راهو طاب وراهو واجد. وقدموه في الصحون ولا قدموه في ليفيرين اللي تحبوهم انتوما. وبهذا الشكل راني عطيتكم الوصفه التقليديه، ما ديروا ميكسور ما ديروا زبده ورايحين تحصلوا على نتيجه ولا اروع. هذه وصفه تقليديه معتمده منذ سنوات، ماذا بكم تجربوها. وفي اخر الفيديو ما بقى لي غير نقول لكم ابقوا على خير وتهلاو في روحكم، والسلام سلام، إلى الملتقى في فيديو آخر إن شاء الله.